بعض الطلبة في المعهد العالي للفنون التطبيقية راحوا لأطفال في المدارس وأطفال قرايبهم وطلبوا منهم إن هم يرسموا أشخاص بيشوفوها. أغلب الأطفال رسموا الآباء والأمهات، لكن الحقيقة الرسومات طلعت مفاجأة. تعالوا بقى نشوف التقرير اللي جاي ده ونشوف ونعرض صور في الكليب اللي جاي. بصراحه يا مها يمكن اتفاجئت لما شفت الرسومات دي قبل الحلقه. كنت قاعد مع فريق الاعداد وبنشوف الصور، ازاي الاب والام ممكن يكونوا بيقولوا الكلام ده والكلام المخيف ده لاطفالهم. عايزين ندي رساله لكل اولياء الامور على فكره اللي بيتفرجوا علينا النهارده. يمكن حضرتك شفتوا الرسومات كلها رسومات مخيفه، امنا الغوله، حاجات كتير جدا. ده اللي داخل نفسيه الطلاب. الكلام ده ممكن يسبب مشاكل كبيره في نفسيه الاطفال. بالنسبه لي الموضوع مرعب جدا، فارجوكم اللي عنده طفل يحاول يختار الكلمات اللي بيقولها قدامه او يختار الكلمات اللي هو بيتعامل بيها. يعني مش هقتلك وهموتك وهعمل فيك ايه وهسوي فيك ايه. الكلام ده بيتربى جوه نفسيه الطفل، اهو طلع في الرسومات الموجوده. ده مش بس رسومات يا احمد، احنا عندنا مشكله. يقول لك نام نام واذبح لك جوزين يعني بتعلموا العيال الذبح، يعني اللفظ حتى ما يتقالش لطفل. يعني دي حاجه برضو، يعني في حاجات كده في التراث برضو لازم نراجعها مره ثانيه. ابو رجل مسلوخه هو ده اللي رسموه، يعني لو تتفرج على الصور هو ده اللي جواهم بالظبط كده. احنا ممكن نعرف كمان تفاصيل اكتر عن الفكره دي من استاذه ايمان علاء وهي المشرفه على المشروع. اهلا بحضرتك يا استاذه ايمان. اهلا بيكي. اهلا بيكي. يعني عايزين نعرف دلاله بقى رسومات الاطفال دي ايه؟ هم الاطفال اصلا عامه في السن ده الاهل بيبداوا يخوفوهم من حاجات عشان ينهوهم عن فعل معين. يعني هو الطفل بيعمل شقاوه او بيتحرك كتير، فهم بيبداوا يخوفوهم بحاجات هي اصلا مش موجوده، بس في عقل الباطن بتاع الطفل بيبدا يتخيلها. احنا كبرنا وفهمنا ان ده اسمه ارهاب فكري. بالظبط. اتفضلي كملي. بس فهم بيخوفوهم بحاجات هي اصلا ملهاش وجود في الكون. فالطفل لما بيبدا بقى يقعد مع نفسه بيبدا يتخيل الحاجه او بتتخزن في عقله الباطن فيحلم بيها. وفي اطفال قالت ان هي بتتعامل مع الحاجات دي، يعني هم بداوا ان هم يلعبوا معاهم، بيشوفوهم في اوضتهم، بيتحركوا معاهم في المكان اللي هم فيه. فما بقتش مجرد ان هي حاجه انا بخوفهم منها. وده كان من كلام كذا طفل يعني من اللي رسموا. بس فبدانا ان احنا خلينا الاطفال يعني انتوا بتخافوا من ايه؟ ايه اللي انتوا بتشوفوه؟ فبداوا يرسموا رسومات. هي فعلا كانت بالنسبه لنا صادمه جدا ان انت الطفل بيشوف الحاجه دي فعلا. وسالنا كذا اب وام قالوا ان فعلا طفلهم مثلا بيبقى قاعد في الاوضه ويقول لمامته الحاجه الفلانيه واقفه هناك، انا بلعب مع مش عارفه مين. بس الاهل ما بياخدوش بالهم مثلا ده اسلوب تربيه غلط اكتر من ان هو مثلا انا بخوفهم لحاجه لحظيه، مش عارفين ان ده هياثر عليهم مثلا في اسلوبهم بعد كده في حياتهم. بس في دكاتره نفسيين كتير لما سالناهم قالوا ان هو فعلا الاطفال بتشوف الحاجات دي، وان هم فعلا بيتعاملوا معاها وان هم بيخافوا منها، فده اصلا من الاساس اسلوب تربيه غلط. يعني معترفين يا استاذه ايمان ولكن مش شايفين الغلط فين. فاعتقد دي كانت رساله صحوه كده من حضرتك ومشروعك، ان اولياء الامور يعرفوا بيتعاملوا ازاي مع الاطفال. مش بس على فكره في الكلام حتى اللي بيقولوه، حتى في الافلام اللي ممكن يشوفوها. مع التطور اللي حاصل كمان الفيديوز اللي موجوده على اليوتيوب، لازم ابقى عارف ابني بيتفرج على ايه، مشدود لايه، افلام مرعبه، افلام مخيفه. اعتقد يعني جرس انذار مهم جدا من حضرتك. بالظبط. بس هو الاهل عامه بقوا يعني يسيبوا الاطفال يعملوا ده عشان خاطر ان هم بيلهوهم بس مش اكتر. يعني انا بخوفهم عشان عايزه اعمل حاجه معينه فهو هيقعد ساكت. فهم مش بيشوفوا ان ده غلط اكتر من ان انا كده بربيه، او ان انا كده يعني الطفل ملهي بعيد عني فانا بعمل اللي انا عايزه وهو ساكت. طيب استاذه ايمان، هل المشروع بتاع حضرتك اللي مشرفه عليه ده ممكن بعد كده يتاخد مثلا في كليه التربيه، يبتدوا المدرسين او المعلمين يعني يدخلوه في الطريقه في المناهج التعليميه، بحيث ان يبقى فيه برضو توعيه مش بس في المدرس، كمان تنتقل التوعيه دي للاهل في البيت؟
بالظبط. هو احنا اصلا كنا عامه كنا جروب من 5. كان الهدف اصلا ان الموضوع يتعرف بالنسبه لنا وبالنسبه للمحيط اللي حوالينا، ان احنا نعرفهم ان الحاجه دي غلط. فاكيد مثلا لو حاجه زي كده بقت على مستوى كبير ان هي تتعرف هتبقى احسن كتير. طبعا المشروع محترم جدا استاذه ايمان علاء، بنشكرك جدا. وزي ما انت قلت يا مها، اعتقد ده ممكن يبقى جرس انذار لاولياء امور كتير. بنحاول احنا هنا من خلال صباح الورد ان نلفت نظر كل الناس اللي بتشوفنا من اولياء الامور. ممكن تعمم زي ما انت بتقولي يا مها في من خلال بقى كليه تربيه مثلا، من خلال المدارس تتوزع على المدارس صحيح. المشروع ده عشان اولياء الامور ياخدوا بالهم. هو اسلوب من اسلوب التربيه الخاطئ اللي لازم ناخد بالنا. ادينا شفنا نفسيات الاطفال